تحدي اللهجة التونسية ضد اللهجة المصرية. المصرية. والله حضربك بالشاكوش، معناتها بالجزائرية والله نضربك بال marteau. ها ها. بالتونسية. يا اخي normal، انت في مخك، يعني بالجزائرية راكي ملحة في عقلك السية. بالمصرية فين الفلوس؟ فين الفلوس؟ بالجزائرية ورم سوارد. بالتونسية ينتي يزي، يعني بالجزائرية أيا بركينا. بالمصرية أنا حتجوز، أنا حتجوز. بالجزائرية أنا رايحة نتزوج. بالتونسية تحكي انت بالرسمي، يعني بالجزائرية راكي تحكي بصحك. بالمصرية لا مش عايزة أتكلم. بالجزائرية خلاص ما نهدرش. بالتونسية هز دبشك وخرج، وبالجزائرية أيا هزي قشك وخرجي. بالمصرية ده كبري دماغك انت يا بنت، وبالجزائرية كبري مخك كبيرة. بالتونسية والله نضربك بعرسة، وبالجزائرية والله نضربك بحطبة. ما تنسوناش اشتراك، j'aime، موت عليكم. باي.